في الفيديو ده هنعمل مراجعة سريعة وتجربة ليد التحكم F310 من لوجيتك. طبعا اللي عارفني عنده فكرة ان انا بعمل محتوى العاب بجانب المحتوى التقني، واللي متابعني كويس عارف اني بعاني من دراعات الكمبيوتر اليو اس بي الشعبية والرخيصة اللي سعرها بيتراوح من 30 40 او 50 جنيه ل 100 جنيه، ومشاكلها من ناحية انها بتبوظ بسرعة، ده غير مشاكل التوافق مع الالعاب. عشان كده قررت اجيب يد تحكم جديدة او دراع جديد او جيم باد ايا كان المسمى. فانا قررت اجيب بتاع جديد وخلاص. كنت حريص قبل ما اشتري على 3 شروط. اول حاجة التوافق التام مع اجهزة الكمبيوتر. تاني حاجة اللي اوت او واجهة الدراع ومكان الازرار والانالوج يكون نفس واجهة دراعات البلاي ستيشن. تالت حاجة يكون يعني جودته كويسة ويتحمل تكسير احمد ابني ويكون سعره كويس ومعقول وما يكونش ب 500,000 جنيه. عشان كده قررت اشتري لوجيتك F310 من بين 3 اختيارات كانت متاحة، وهم دراع بلاي ستيشن الاصلي وده استبعدته عشان سعره طبعا غالي جدا، دراع الاكس بوكس الاصلي ده استبعدته علشان الواجهة بتاعته مختلفة، الدي باد مكان الانالوج الشمال والانالوج الشمال مكان الدي باد، وده كان وضع غريب جدا عليا بصراحة يعني، وكمان علشان سعره غالي هو كمان. المهم اني قررت اشتري لوجيتك F310. في المراجعة دي هنشوف انبوكسنج للدراع واستعراض للدراع ومميزاته، لكن قبل ما نكمل المراجعة يا ريت تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر جرس التنبيهات للكل. الدراع بيجي في علبة من البلاستيك، بصراحة يعني علبة قوية جدا واجهت صعوبة في فتحها. محتويات العلبة بتكون بكل بساطة الدراع نفسه لوجيتك F310. طبعا الدراع بسلك يو اس بي طوله 1.80 سم، وفي شوية يوزر دوكيومنتيشن كده اعتقد مش ضروريين. الدراع للاسف بيجي بلون ازرق في اسود فقط، انا مش متاكد ان اللون ده ازرق، يا ريت اللي يعرف اللون يعني يقول لي اسمه بالظبط في الكومنتات. المهم الدراع من الخلف لونه اسود ومن الامام لونه ازرق لو اعتبرنا ان اللون ده ازرق. اهم حاجه بتميز الدراع ده واللي بيجي على راس مميزاته هو السعر. الدراع ده سعره رخيص جدا بالمقارنه بمميزاته، وهنتكلم عن السعر في اخر فقره في الفيديو. تاني ميزه بقى للدراع انه بيدعم الاكس انبوت والدي انبوت، وده هنتعرف عليه في تجربه استخدام الدراع، والميزه دي بتخلي الدراع متوافق مع كل الالعاب المفضله والمشهوره. تصميم واجهة الدراع زي تصميم دراعات البلاي ستيشن بالظبط. ناحية اليمين هتلاقي أزرار التحكم الأربعة بنفس ترتيب أزرار الإكس بوكس، الA والB والإكس والواي، وده بيكون متوافق تماما مع ألعاب الكمبيوتر لأن الزراير والتعليمات اللي بتطلع لك على الشاشة بتطلع بالأسماء أو بالحروف دي. الأزرار طبعا ملمس ناعم جدا وغطسانين كده في شكل دائري بيديك راحة واستمتاع في التجربة. على الناحية الشمال هتلاقي الدي باد أو الأسهم التقليدية، واللي بيتميزوا بأن الحواف بتاعتهم ناعمة جدا ومصممين بطريقة تخليك تستخدم الدي باد بنفس طريقة الأنالوج بالظبط، بحيث إنك تقدر تضغط على اتجاه يمين وتحت في نفس الوقت أو تعمل حركة دائرية كده بالدي باد بكل سهولة. وطبعا في الوسط تحت موجود الانالوج اليمين والانالوج الشمال، وعليهم نقشه من فوق كده تمنع انزلاق الصوابع من على الانالوج. وفي الوسط في 4 ازرار، ده زرار ستارت او قائمه التوقف وده طبعا معروف ومش محتاج شرح، ده زرار السلكت او الباك، وده زرار المود اللي بيبدل الوظائف بين الانالوج الشمال والاسهم بتاعه الدي باد. وزر اللوجيتك ده الحقيقه ما اعرفش وظيفته الاساسيه ايه تحديدا، بس لما بتضغط عليه بيفتح معاك الجيم بار او الاكس بوكس جيم بتاع الويندوز. نيجي بقى للواجهه العلويه للدراع. الجزء اليمين فيه زر الار بي والار تي اللي هم R1 وR2، وفي الشمال نفس زرارين ال بي والال تي اللي هم L1 وL2. الزراير الاولى اللي فوق سواء اليمين وعلى الشمال زراير كليكس كده عامله زي ضغطه الماوس بتاع الكمبيوتر، مش نظام بريس انك تضغط والزرار يغطس كده لتحت. في البدايه الموضوع ده يعني قلقني جدا، بس اكتشفت بعد ما جربت العب بالدراع انه افضل، وده لان هيبقى ديورابل وعمره اطول ومش بيبوظ بسرعه. الزراير اللي تحت تحسها عامله زي التريجر كده بتغطس لتحت، ومن وجهه نظري انا بعتبرها احسن من ازرار دراعات البلاي ستيشن الاصليه. اما بقى ظهر الدراع فيه زر واحد بيظبط الدراع على الاكس انبوت او الدي انبوت، ومعظم الالعاب المشهوره على الكمبيوتر زي فيفا وبيس وفورزا هورايزون وكراش ونيد فور سبيد وغيرها بتتوافق بشكل تلقائي مع الاكس انبوت بدون ما تضطر تدخل تظبط الازرار من الكنترولر اوبشن من قلب اللعبه.
نيجي بقى لاهم حاجه وهي مسكه الدراع. خلينا متفقين ان البيلد كواليتي بتاعه الدراع ده بتضمن ليك ماسكه بريميوم جدا، مش هتحس انك ماسك دراع رخيص ابدا، خصوصا لو انت جاي من خلفيه استخدام الدراعات اليو اس بي الرخيصه زي حالاتي كده، فصدقني انت هتبقى منبهر جدا. مسكة الدراع جميلة جدا وممتعة، خصوصا في جلسات يعني اللعب الطويلة، ومريحة جدا بفضل المنحنيات الناعمة لتصميم الدراع. للأسف انا كنت بستخدم دراعات بدون انالوج، وده اللي كان مخلي حجمها صغير، فكانت مريحاني اكتر في المسكة. لكن لوجيتك اف 310 حجمه كان بالنسبة لي يعني كبير نسبيا، وزي ما انتم شايفين الدراع من الجنب فيه تجويف كده يعني بيحتوي ايدك وانت بتلعب. التجويف ده بيخلي يعني تجربة مسك الدراع مريحة جدا، بس مع الوقت اتعودت على مسكة الدراع وحجمه فما بقاش بيمثل لي اي مشكلة. اما بخصوص دعم الدراع، دراع لوجيتك بيدعم انه يشتغل بلاج اند بلاي من خلال اليو اس بي على اجهزة الموبايل والتابلت، وكمان اجهزه الكمبيوتر والكروم بوك وغيرها. كمان في سوفت وير للدراع بيشتغل على نظام ويندوز، تقدر من خلالها تتحكم في حساسيه الانالوج وتعمل اوبشن مخصص لكل لعبه، او تعمل ازرار اختصارات او ماكروس. بالمناسبه الدراع بيشتغل على نظام ويندوز من اول ويندوز 7 لحد ويندوز 11 الجديد. اخيرا وليس اخيرا، سعر الجهاز ده في حدود $20 امريكي او ما يعادل 280 جنيه مصري، متوفر اونلاين على مواقع كتير زي سوق دوت كوم وجوميا وغيره، وبيجي بضمان 2 من الوكيل، وفي خارج مصر اعتقد يعني ضمانه بيكون 3 سنين. لكن انا يعني اشتريته من محل عادي علشان اوفر مبلغ الشحن. لو حابين نعمل شرح للسوفت وير بتاع الدراع قولوا لي في التعليقات وانا اعمله، وقولوا لي كمان رايكم لو الدراع عجبكم. وما تنسوش اهم حاجه تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر جرس التنبيهات للكل. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. اترككم في رعايه الله. سلام.